هلو شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ يا رب تكونوا بخير وسعادة دائما ان شاء الله. اليوم عندنا شرح بسيط وسهل، هو تنصيب اداة الهجوم على المواقع على الويندوز بدون اي اخطاء. طبعا الاداة موجودة على الكالي لينوكس والباك تراك وبدون تنصيب، يعني سالفة. اليوم راح اشرح على الويندوز ان شاء الله. اول شي نحتاج المشغل، ونحتاج لأداة السلوريز اللي هي أداة الهجوم، والروابط راح اخليكم اياها اسفل الفيديو ان شاء الله. طبعا هذا رابط المشغل الأداة. بس ننتظر بما يفتح الموقع. هذا حساب على الفيسبوك، اي استفسار انا حاضر. هنا التحميل 32 بت وهنا 64 بت. خلينا نشوف جهازكم او جهازي ايش قد، 64 او 32. انا 32 مثل ما جاي تشوفون. نضغط هنا 32، هنا 64، نضغط download. طبعا انا محمله، راح يجيك رابط مباشرة هسه مال التحميل. انا محمله من زمان، هسه حملنا. بعد التحميل يجي لك بهذا الشكل ملف برنامج مال التنصيب. خلينا نجي على الأداة، أداة الهجوم، هذا الرابط. أداة صغيرة وحجمها أعتقد بسيط جدا. هذا الرابط خليكم يناسب الفيديو. نضغط هنا، نضغط هنا تنزيل الملف، 5 كيلو بايت، حجمه جدا صغير. وبعد التحميل يجيك بهذا الشكل. هي هاي الأداة. أول شي نصب برنامج تشغيل، نضغط next، نضغط اكس بيت، نضغط next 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 install. راح اوقف الفيديو بين ما يكمل تنصيب وارجع لكم. رجعت لكم شباب، وبعد ما كمل التنصيب، تقريبا التنصيب طول 3 دقائق او دقيقتين، ما يطول سهل. سأشغل باسم، نضغط على finish، نغلق هاي الصفحة. هسه كملت تنصيب برنامج. هسه نجي على الأداة. أول شي نسوي حافظة حتى تصير أضبط، ونضغط استخراج للملف. خليه وين؟ خليه بالحافظة هنا، نضغط okay. هاي استخرج، هاي السلوريز هي أداة الهجوم، نقلها cut نقل، نقلها للكمبيوتر، وال C نقلها paste. هنا ننقلها، نضغط continue، هنا ننقلها الأداة هنا ونعوفها. هسه كملنا التنصيب التشغيل، كملنا تنصيب برنامج تشغيل وكملنا تنصيب الأداة. هسه أمر الهجوم، هسه نهجم. أمر الهجوم راح أخليكم من أسفل الفيديو أيضا، إذا ما عجبني الكلمة خليكم من أسفل الفيديو. هنا هذا الأمر الهجوم، هنا الموقع www دوت مثلا xnxx مثلا فيسبوك. فيسبوك دوت، هذا هنا الموقع نكتبه، ننسخ أمر الهجوم. هسه نجي هنا نكتب cmd بال start، ندخل عليها، نخلي هنا نضغط edit، نضغط paste. هسه نضغط enter، راح رأسا راح تفتح صفحة ثانية مال سلوريز، وجاي يبدأ بالهجوم. هسه جاي يبدأ بالهجوم على المواقع. طبعا اكو مشكلة بسيطة جاي يواجهون منها كم الاشخاص، يقولون ما من نفتح CMD ما جاي يهجم. نروح على ال program، كل البرامج، بعدين على هاي، بعدين على ال start، نضغط click ايمن ونضغط. تشغيل كمسؤول، نضغط yes، وايضا نضغط paste، نضغط enter. ايضا راح يقوم بالهجوم بطريقة سهلة وواضحة ان شاء الله. ولا هنا انتهى الفيديو، اتمنى شرحنا اعجابكم واستفدتم اليوم من هذا الشرح البسيط. like، وطب منكم طلب صغير، like، اشتراك، مفضلة، اي شي يطلع من يدكم. نعم الله، نورتوا شباب، مع السلامة.